تكسماز 5/4/2012. ما تم عندها بيت تقعد فيه هي واطفالها. والله ما تم. الله يخرب بيت سنتك، الله يخرب بيتك يا بشار الاسد، انت وعصابتك المجرمه. ما تم عندهم بيوت يبركوا فيها. هاي الاطفال اشو ذنبها؟ هاي الاطفال، هاي الاطفال اشو ذنبها يا بشار الاسد يا ابن الحرام؟ لا لا حول ولا قوة.